حمودي حر طليق، حمودي ابن البلد الشجاع اليوم حر اطلق. وصراحة شكرا بحجم العراق الى كل شريف، الى كل نزيه، الى كل انسان وقف ويا حمودي وساهم بعدم رجوع لبغداد. وهاي كلمتنا وقلناها، حميد ما يرجع لبغداد. وتحلمون يا عصابات السلطة ترجعوه وتخلوه يم حسان، تحلمون تخلوه يرجع. شكرا الى كل الشرفاء، شكرا الى بافال طلباني، شكرا الى حكومة سليمانيه، شكرا الى كل الاصدقاء والاخوة، والخزي والعار الى شكو جبان خذل حمودي، الى شكو علاس، الى هذا النظام السياسي، الى ميليشياته، الى عصاباته. احمد حر، حر لان شريف، حر لان ابن بلد. حمودي مو داعشي، حمودي مو ارهابي، حمودي شريف يحب العراق. واليوم حمودي حر طليق، طلع من السجن لان شريف. اما انتم الى مزبلة التاريخ اللي علستوه واللي كتبتوا عليه تقارير، انتم وهذا النظام السياسي وعصاباته وميليشياته الى مزبلة التاريخ، لان حمودي الشريف وهو فوقاكم وانتم جوا رجله. هاي رسالتي، حمودي حر طليق. وشكرا الى كل الشرفاء، شكرا الى كل ابناء البلد. وابن ام السبع، وابن ام السبع لابد يرجع ويدوس على روسكم، لابد يرجع ويدوس على روسكم. وكل اللي سويتوه سهل سهل، وما راح ترجعون بغداد وما ترجعوه. وهاي رسالتي لعصابات النظام، والله راح يجي يوم ندوس على روسكم بالقنادر، انتم شكو واحد يصفق لكم، انتم هاي عصاباتكم اللي لحقتوا ولدنا. ورغم هذا ابننا شجاع حر طليق غصبا عن النظام وعصاباته. وشكرا.